Donc, pour l'exercice, donc pour le devoir de TD numéro 1, donc, on dit comme l'exercice 1, on dit 3 ou le 4. Donc, déterminer l'heure transformée de la place. Donc, maintenant, le troisième exemple, maintenant, E de t est égal à t au carré moins 1. E de t moins 2. Donc, nous avons la place de l'expression. Donc, c'est très simple. Maintenant, fonction f de t, par exemple, c'est t au carré moins 1. On a un retard, moins 2. Le total, la durée de retard, c'est 2. Taux est égal à 2. Donc, on a dire. Donc, nous allons la place de la fonction t au carré moins 1. D'accord? Et après, ça, nous aidons les propriétés de le retard, c'est qui m'a donné les propriétés de la place. D'accord? Donc, maintenant, la place de t au carré moins 1, u de t moins 2. Donc, la place de t au carré moins 1, donc, à la les propriétés, puisque la place est linéaire, donc, il y a la place t au carré, ناقص la place de 1. D'accord? واش هي تي او كاري درتها في لي زيكزامبل اللي من قبل وعلى حساب لا بلاس ديما الطابلو تاع لا بلاس قدامكم. داكوغ ديما الطابلو تاع لا بلاس قدامكم. هاي تي 1 sur بي او كاري. دونك تي او كاري هي راني درناها بلي ديتاي في لا سوليسيون اللي قبل في لا سوليسيون تاع ليكزامبل الاول. دونك نلقاوها هي 2 على بي اس 3. الواحد هو إيشلون هو لا بلاس تاعو هو 1 على بي. داكوغ دونك الروتار عندنا لي بروبريتي تاع لا بلاس واش يقولنا لا بلاس تاع لا فونكسيون اف دو تي موان 2 اللي عندها روتار باغ اكزومبل هنا الطول تاعنا ايكال 2 لا بلاس تاعها واش هو اف دو بي في ليكسبونونسيال موان 2 بي. هنا الديكالاج برك تاع داكوغ دونك انا اف دو تي تاعي واش هي لا بلاس تي او كاري موان ال 1. وي كاش حاجه باش مفهومه ولا نكمل؟ نو مدام. وي نكمل. داك وي دونك كيما قلنا دونك هاي عندي الاف دو تي تاعي هي لا بلاس هي تي او كاري موان 1. دونك نحسب لا بلاس تاعها عادي كي نخلص نضربو في ليكسبونونسيال موان 2 بي نتاع الروتار تاعي. داكوغ نروحو للكاتريام اكزامبل. دونك نروحو للتروازيام اكزامبل. دونك عندنا t au carré plus cosinus p sur 3t u de t moins 2. نفس الحكايه تاع قبيل. دونك عندنا هنا مدام راح ليكرون. مدام راح ليكرون. دقيقه برك جو بارطاج. ما كانش ليكرون مدام. وي سي بون. وي سي بون. سي بون. ميرسي. دونك هنا دونك في ليكزامبل هذا كيما ليكزامبل لو تروازيام اكزامبل عندنا او دو تي هي تي او كاري بلس كوسينوس. عندنا ليشلون هنا او دو تي موان 2 معناتها راني عندي روتار بالطو ايتيغال 2. ديما كي تلقاو او دو تي موان 2 ولا اي حاجه موان طو معناتها راهي روتار. معناتها انا واش ندير نشوف جوست هذه اف دو تي تاعي ما نشوفش خلاص الاو تي موان 2. دونك نحسب لا بلاس نتاع هاد لا فونكسيون اللي هي تي او كاري بلس كوسينوس بي على 3 تي نحسبوها عادي. اي ابري عندي الفورمول تاع لا بلاس بالروتار هي لا بلاس اف دو تي موان 2 باغ اكزومبل ايتيغال اف دو بي اكسبونونسيال موان 2 بي. دونك اف دو تي تاعي واش هي في ليكزامبل 4 هي تي او كاري بلس كوسينوس بي على 3 تي. دونك كيف لا بلاس عم بالنا بلي لينيير. دونك لا بلاس تاع تي او كاري وحدها زائد لا بلاس تاع كوسينوس وحدها. دونك نلقاو هي تي على بي أس 3 زائد بي على بي او كاري بلس بي او كاري على 9. كي نلقاو اف دو تي بيان سور لا بلاس تاع او دو بي هذه نضربها في ليكسبونونسيال موان دو بي نتاع الروتار. واضح؟ مدام تشي عاودي هذه برك. ولا تاع
الاكس كوس. دونك نعاود دونك عندنا في ليكزامبل عطاني لا فونكسيون هذه مضروبه في الاو دو تي موان 2. دونك الاو دو تي موان 2 هذه واش معناتها؟ معناتها راهي عندي لا فونكسيون هذه ما تبداش من الزيرو، راهي تبدا من طو ايتيغال 2. معناتها عندها روتار ب 2 سكوند باغ اكزومبل. داكوغ واش ندير انا هنا؟ عم بالنا بلي لا بلاس نتاع فونكسيون افيك روتار ها اف دو تي موان 2 باغ اكزومبل. لا بلاس تاعها واش هو اف دو بي. معناتها نحسب اف دو بي تاعي عادي بلا روتار ومن بعد نضربها في الاكسبونونسيال موان 2 بي اللي هي تاع الروتار. ديما نستعين بلا بلاس. داكوغ ديما نستعين بالطرف تاع لا بلاس تاعي. دونك كلشي تلقاوه في لا بلاس. وي مادام سيتادير نديرو لا بلاس تاع لا فونكسيون تاعنا ابخي نحكمو هذاك الروتار نضربو في لا بلاس تاع لا فونكسيون كا. نحسب لا بلاس تاعي بلا فونكسيون بلا روتار. ها داكوغ من بعد كي نحسب لا بلاس ونخلص نضربو في الاكسبونونسيال موا طو بي. الطو هذا هو على حساب الروتار اللي عطاوني. الا كان 2 نكتب 2، لا كان 3 اكسيتيرا. وي مادام قصدي سيتادير هذاك ليكسبونونسيال هو تاع لو روتار تاعنا تاع الروتار فوالا. داكوغ. دونك الاكسبونونسيال موان 2 بي هذا هو تاع الروتار. راني تلاحظوا بلي حسبنا لا بلاس عادي نتاع تي او كاري بلس لا بلاس تاع الكوسينوس. كي لقينا النتيجه ضربناها في الاكسبونونسيال موان 2 بي. داكوغ ونفس الشيء كون يعطيكم لا بلاس بهذه الطريقه في الاكسبونونسيال موان 2 بي ولا موان اي حاجه بي، عرفوا بلي هذا الاكسبونونسيال راهو تاع الروتار. معناتها كي ندير لانفيرس نروح ندير لانفيرس تاع لا فونكسيون عادي ومن بعد الساعه ندير لها او دو تي موان الروتار تاعها. داكوغ دونك هذه بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 1. دونك في دونك مدينا لكم اوسي ليكزارسيس نيميرو 3 كوم devoir. Donc, عندنا la fonction f de t. طلب مني اني نديتيرميني لا ترانسفورماسيون دو لا بلاس f de p. لا بلاس تاع لا فونكسيون هذه. داكوغ بدو ميثود. داكوغ حنا واش مدينا؟ حنا اون با ايسيي دو ريزودر ليكزارسيس باغ 3 ميثود. دونك عطيتكم لي 3 ميثود. دونك كل واحد يستعمل لا ميثود اللي تساعدو. وهاد لي ميثود نقدر نابليكيهم ثاني ليكزارسيس 2. Donc, presque نفس البروبليم. Donc, هاو l'exercice 3. عندي لا فونكسيون هذه في l'exercice 3. دونك واش تلاحظوا؟ نلاحظ باللي هذا السينيال تاعي راهو مقسم لجزئين. الجزء الاول غون محصوره بين 0 والابسيلون، والجزء الثاني ايشلون يبدا من الابسيلون ويروح للانفيني. داكوغ واش قادره نكتب الاف دو تي تاعي هذه؟ قادر نكتبها من الشكل هاد لا غون هي ا على ابسيلون تي. دونك البون تاعها هي ا على او. دونك تي محصور بين الصفر والابسيلون. وهنا عندي ا دونك ايشلون دامبليتود ا من تي من ابسيلون حتى لما لا نهايه. دونك هنا جابليك ديريكتومون لا ديفينيسيون تاع لا بلاس اللي تقول لي بلي لا بلاس هو التكامل من صفر لما لا نهايه تاع لا فونكسيون تاعي exponentiellement pt dt. D'accord? Donc, هنا عندي deux fonctions. عندي f1 اللي سميتها أنا f1 هي a على epsilon t، وعندي f2 اللي هي a. Donc, j'applique directement l'intégrale. Donc, la place de f1 هي التكامل من صفر epsilon a على e t exponentiellement pt dt. Donc, هنا باه نديرو التكامل هذا نستخدمو l'intégrale par partie. D'accord? Donc, on utilise l'intégrale par partie. Donc, أولاً نفرض باللي E' هي l'exponentielle moins pt والفيتا هي t. D'accord? Donc, هنا واش راح نحسبوا؟ راح نحسبوا l'intégrale تاع E' v. D'accord? Donc, هنا نسيت برك l'intégrale اللي كتبت لكم بلا ديريفي. Donc, هنا l'intégrale تاع E' v هي الدالة الأصلية تاع u v ناقص الانتجرال u v بريم. دونك هاي لا فونكسيون تاعي تكامل من صفر اكسبونونسيال الابسيلون a على e t اكسبونونسيال موان بي تي. دونك الا او بما انها كونستانت نقدر
نقدر نخرجها على الانتجرال. دونك هاي عندي هنا التكامل ديريكتومون يو في يو هي ناقص 1 على بي اكسبونونسيال موان بي تي في الفي اللي هي تي. حدود التكامل هي صفر إبسيلون ناقص التكامل صفر إبسيلون ناقص 1 على بي اللي هنا هي الأو في الفي بريم. الفي بريم هي 1. دونك كالكول هنا تطبيق العددي ديريكتومون. دونك نتحصل على هاد ليكسبريسيون. دونك هذه بالنسبه لابلاص تاع اف 1 نتا لا رومب بين الصفر والإبسيلون. دونك الاف 2 هي رومب من إبسيلون حتى ما لا نهايه. دونك لا رومب ا التكامل تاعها ا على بي دونك اكسبونونسيال موان بي او بلس عندي روتار. دونك هذه هي لابلاص تاع لا رومب من الإبسيلون حتى ما لا نهايه. دونك لابلاص تاع اف 2 تي نتا السينيال تاعي واش هو لابلاص تاع اف 1 زائد لابلاص تاع اف 2. نجمعهم نجمع ليكسبريسيون اللي حطيناها الفوق مع ليكسبريسيون تاع اف 2 نلقى اف 2 بي هي ا على إبسيلون بي او كاري في 1 ناقص او موان بي او بي إبسيلون. واضح؟ دونك هذه الطريقه الاولى نحسب ديريكتومون الانتجرال. دوزيام ميثود نديرو كيما درنا في ليكزارسيس 2 نحاولوا نرسم نديكومبوزي السينيال تاعي بحيث نلقى مثلا لا سوم ولا لا ديفيرونس دو سينيو معروفين. دونك السينيال الاول هو رومب. داكوغ ديما نعاودو نرجعو ها هو السينيال تاعنا اللي طلبوه مني الفيغور 3 دونك راح نرسمو على هذا الشكل. دونك عندي رومب لا بونت تاعها ا على إبسيلون داكوغ نجمعها مع لا رومب هذه اللي هي لا بونت تاعها موان ا على او على إبسيلون تي. دونك تلاحظوا باللي هذه بون رومب وهذه لا رومب تعكسها برك هي نفس لا بونت تاعها بصح هنا جايه في الموان. واش هي ثاني عندي روتار تاع إبسيلون معناتها ما تبداليش من الزيرو بنحاول نحافظ على لا رومب تاع السينيال تاعي بيسك عندي في السينيال هنا ها عندي هاد لا بارتي تاع لا رومب اللي لازم نحافظ عليها. داكوغ دونك هاي عندي لا ديكومبوزيسيون دو سينيال 3 بهاد الطريقه. دونك رومب البونت تاعها ا على إبسيلون وهنا لا رومب العكس تاع لا بونت تاعها موان ا على إبسيلون اي كيما هذه بعد نفس عندها نفس لا بونت عندها ديكالاج في إبسيلون. داكوغ دونك هنا هاد لا بارتي الاولى وي فهمتش. ما فهمتيش كيف درنا لا ديكومبوزيسيون تاع السينيال؟ وي. دونك نعاودو شوفوا معنا السينيال كيفاه كان. شفتوا كيفاه كان السينيال؟ هاد لا بارتي الاولى من الزيرو لإبسيلون واش تلاحظوا راهي غومب. داكوغ دونك لا غومب هذه نكملها ما نحبسهاش انا في الإبسيلون نكمل لا غومب تاعي. دونك واش تولي لا فونكسيون تاعي؟ تولي لا فونكسيون ها لا غومب الما لا نهايه بالبونت تاعها ا على إبسيلون. داكوغ دونك انا لازم كي نوصل الإبسيلون هنا ما لازمش نلقى الطلعه هذه لا غومب تاعي لازم تحبس في الإبسيلون ومن بعد نولي نلقى الان على حساب السينيال تاعي اللي طلبوه مني بنديرو لا بلاص. دونك انا واش ندير؟ لا بارتي الاولى من زيرو لإبسيلون ما نمسهاش معناتها نجمعها مع الصفر. هاي هنا عندي زيرو. دونك هنا كي نجمع السينيال الاول اف 1 مع الاف 2 من الزيرو لإبسيلون نلقى غير لا رومب تاع هذه من زيرو لإبسيلون. البروبليم من الإبسيلون حتى الما لا نهايه. دونك من إبسيلون حتى الما لا نهايه لازم هذه الطلعه تاع لا رومب هذه ما نلقاهاش باسكو ليكزارسيس تاعي لا فونكسيون تاعي ها عندي هنا تولي كلي كونستانت. دونك الكونستانت هذا كيف يجيني؟ دونك كي تلاحظوا هنا كون نقص هذه نقصها من هذه نلقى ديما لا ديفيرونس 1. علاه؟ باسكو لا رومب هذه اي عندها نفس لا بونط مع لا رومب هذه بصح عندها برك روتار معناتها لا رومب هذه كي تولي مثلا 2 إبسيلون هي تولي 2 ا وهذه كي تولي 2 إبسيلون راهي تولي موان ا. دونك 2 ا ناقص ا واش تولي لي؟
تولي لي واحد. نفس الشيء كي نولي 3 إبسيلون واش تولي هنا؟ تولي 3 أ. والاف 2 واش تولي؟ تولي موان 2 أ. دونك 3 أ موان 2 أ 1. دونك ابارتيغ دو ديما نلقى ال 1. لا ديفيرونس بين الاف 1 والاف 2 ديما تخرج لي 1. بالتالي نلاحظ بلي نرجعوا للسينيال تاعنا هذا تاع 3 1. داكوغ مدام وي مدام بصح كي نديروا لا سوم تاع لي نوت هذوك اللي جايين اوبوزي يكون في النول معناتها زيرو. ماشي نيل نو. انت قصدك باللي كي نجمع ابارتيغ دو بسيلون كي نجمع لا رومب هذه مع لا رومب هذه نلقى زيرو. وي ما نلقاش زيرو. تبعي معايا. عندنا في الابسيلون لا رومب الاولى قدا تساوي لومبليتود تاعها تساوي ا يا اخي. ولا رومب الثانيه قدا تساوي في الابسيلون زيرو. تساوي زيرو. دونك ا زائد زيرو نلقى ا. اوني داكور. نلقى نروحو ب 2 داكور. إبسيلون باغ اكزومبل. نمشي ب 2 إبسيلون. داكور 2 إبسيلون الاف 1 قدا تساوي لي موان 1. الاف 1 زيرو الاخرى موان 1. نو في لا رومب في الاف 1 كي ندير 2 إبسيلون نمشي هنا نلقى 2 ا. وي داكور بيسك كل ما نمشي لا بونت عندي هي ا على إبسيلون. دونك كي نروح 2 إبسيلون نلقى 2 ا. وفي الاف 2 كي نروح 2 إبسيلون قداه نلقى ناقص ا. ناقص 1. لا بونت هذه ولا بونت هذه كيف واش هو لا بونت تاع الاف 2 جايه اون روتار. معناتها الوقت اللي توصل فيه الاف 1 ل 2 ا ديجا الاف 2 عندها ا موان زا برك. دونك 2 ا ناقص ا واش تعطيني؟ تعطيني واحد. وي واحد اللي هو ليشلون نتاع الأ بليتو ماشي واحد. نزيدو نروحو 3 إبسيلون الأف 1 في 3 إبسيلون واش تولي؟ تولي 3 أ. والأف 2 واش تولي؟ تولي موان 2 أ. وي دونك ديما نلقاو بلي لا ديفيرونس من ابارتيغ من إبسيلون حتى الما لا نهاية ديما نلقاو الأن هذاك. واضح؟ داكور. تري بيان. دونك تفهمنا باللي هاد لي دو اف 1 و اف 2 هما لا ديكومبوزيسيون تاع السينيال تاعي اللي حابه ندرسو. دونك واش ندير بكل بساطه؟ لا بلاص تاع اف 1 هي لا بلاص تاع الاف 2. لا بلاص تاع الاف 1 واش هي؟ عندي رومب لا بونت تاعها على او ولا رومب الثانيه هي موا اف 1 اي كيفها بعد بصح عندي روتار بإبسيلون. دونك الاف 1 ها هي على او تي والاف 2 هي موان ا على إبسيلون تي بصح هنا عندي ان روتار تي موان 2 موان إبسيلون. نحسب لا بلاص عادي تاعها. لا بلاص تاع الاولى لا فونكسيون اف 1 هي ا على او بي او كاري. لا بلاص الثانيه نفس الشيء هي ا على إبسيلون بي او كاري بصح كوم عندي هنا روتار نزيد الإبسيلون موان إبسيلون او موان إبسيلون بي. ونلقى النتيجه نفسها بعد اف دو بي اللي لقيناها لا ميثود الاولى. داكوغ نروحوا لا troisième méthode. دونك لا troisième méthode هنا كلي استنتاج برك. لا troisième méthode استنتاج. انا نلاحظ هاد لا رومب يخي لا رومب هو لا فونكسيون تاع لا رومب هي ا. نعاود هاي لا فونكسيون اف 1 تاع لا رومب هي ا على او تي. متفاهمين عليها هذه؟ كي نشتق اف 1 هذه واش نلقى؟ سي ا سور إبسيلون. فوالا اشتقاق نتاع الاف 1 هي ا على إبسيلون. كي نشتق هذا واش تلاحظوا؟ ا على إبسيلون معناتها عندي كونستانت. دونك معناتها نلقى السينيال اس دو تي. دونك السينيال هذا في لا فيغور 3 ا راهو هو المشتقه تاع السينيال اللي في 3 4. داكوغ دونك هذا سينيال اف دو تي راهو كلي التكامل تاع الداله الاصليه تاع اس دو تي. دونك اس دو تي هو المشتقه تاع اف دو تي. نعرفوا حنا باللي على حساب لي بروبريتي تاع لا بلاص عن بالي باللي المشتقه لا بلاص تاعها هي اف دو بي على بي. داكوغ دونك انا اس دو تي راني درناها في ليكزارسيس 2 لقينا باللي اس دو بي تاعها هاي اس دو بي تاعها داكوغ. بما انه اس دو تي هي المشتقه تاع اف دو تي
دونك اف دو بي وش هي اس دو بي على بي ديريكتومون، ونلقى نفس النتيجه اللي لقيناها في لا ميثود الاولى ولا ميثود الثانيه. دونك عندكم مادام عاودوها نعاود هاد لا بارتي. لا ديرنيير بارتي يعاوديها s'il te plaît. داك عندي السينيال هذا شفتوه كامل انت 3 4. دونك لا بارتي الاولى هذه من الزيرو لابسيلون، وش هي ا على ابسيلون تي. نشتق انا ا على ابسيلون تي، واش نلقى ا على ابسيلون. دونك معناتها من زيرو لابسيلون راهي عندي كونستانت ا على ابسيلون، ها اس دو تي. وهنا الا المشتقه تاع الا قداه تساوي الزيرو، المشتقه تاع ثابت هي زيرو. داكوغ. دونك واش نلاحظ بلي انا رجعت للسينيال اس دو تي هذا. دونك السينيال اس دو تي هذا راهو هو المشتقه تاع السينيال اف دو تي. داكوغ. دونك حنا طلبوا منا نلقاو لا بلاص نتاع اف دو تي. حنا عم بالنا بلي لي بروبريتي تاع لا بلاص واش تقول بلي لا بلاص تاع المشتقه هو لا فونكسيون على بي. داكوغ. هاي هنا هاي لا بارتي، هاي المشتقه لا بلاص تاعها هنا، هذه المشتقه بالتكامل. التكامل هو اف دو بي على بي. داكوغ. دونك هنا هذه لا بلاص تاع اس دو تي رانا حسبناها في ليكزارسيس 2، لقيناها باللي اس دو بي هي ا على ابسيلون بي في 1 ناقص اكسبونونسيال موان ابسيلون بي. دونك اف دو بي هي التكامل نتاع اس دو بي، دونك هي على حساب لا بلاص هي اس دو بي على بي. دونك نحكم جوست اس دو بي هذه نقسمها على بي باه نلقى لا بلاص نتاع لا فونكسيون تاعي في لا فيغور 3 4. واضح؟